السلام عليكم اعزائي التلاميذ ومرحبا بكم. نمروا دابا نشوفوا لا كوريكسيون دو ليكزيرسيس نيميرو 3. نشوفوا دابا لا كوريكسيون دو لا كيسيون نيميرو 1. Donner la valeur approchée par excès de 1 sur 3 à 8 fois 10 à la puissance moins 3 près. يعني خصنا نلقى قيمة مقربة بإفراط للعدد 1 على 3 بدقة 8 مضروبة في 10 أس ناقص 3. والدقة يعني شنو هي داك لومبليتود اللي كنا شفنا في لوكور. يعني ملي نعطيك باغ اكزومبل اكس كومبري اونتر ا اي بي، دابا شنو هي لومبليتود اللي عندي هنا؟ سي بي موان 1. سي بي موان 1. وشنو هي بي موان 1 اللي عطينا في التمرين؟ سي 8 فوا 10 على بويسونس موان 3. يعني خصني ملي ندير انا هاد لونكادرومون ديالي، ملي ناخد انا هاد العدد ونقسم من هاد العدد، خصني نلقاه باش يكون عندي داك لونكادرومون صحيح. يلا لاحظ معايا شنو غادي ندير. يعني 1 sur 3 خصني ندير لها ان لونكادرومون، وخصني نجبد منها شنو هو لا فالور ابروشي باغ اكس. دابا شنو غادي ندير؟ ناخذ 1 sur 3 وغادي نحسبها بالكالكولاتريس اللي عارفين شحال كتساوي 0.333. هادي 1 sur 3. عندنا 8 فوا 10 على بويسونس موان 3. هاد البويسونس اللي كتكون عندي هنايا انا هنا كنلاحظ بلي البويسونس موان 3، يعني خصني ناخذ 3 شيفر ابخي لا فيرغول، يعني 3 ديال الاعداد او 3 ديال الارقام من بعد الفاصله اللي هما، يعني حد لنا متفقين. يعني 1 sur 3 غادي تكون سيبيريور من 0.333. قلت اول حاجه يعني كناخذ هذا العدد، يعني كنقوم بالقسمه ديالو، وهادشي اللي عطاني انا حيت كنشوف هنايا شنو هي بويسونس موان 3. غادي ناخذ 3 ديال لي شيفر بعد الفاصله اللي كانت موان كا، غادي نزيد شيفر اخر. واش واضح؟ وهذا اللي خرج ليا ولكن مدور اليسار. دابا شنو خصني انا؟ خصني بي، وحنا عارفين باللي لومبليتود عطيناها لنا هادي لومبليتود، هادي هي بي موان 1. وحنا عارفين بي موان 1 سي 8 فوا 10 على بويسونس موان 3. يعني كاين اللي يكتب العدد مباشره هنا يكون عارفو كيفاش، ولكن اللي ما غاديش يستطيع يعني كي غادي يدير، غادي ياخذ هاد لو نومبر سي بي، حيت حنا بغينا نجبدو بي. سي بي موان 0.333. شحال قلنا كتساوي بي موان 1؟ سي 8 فوا 10 على بويسونس موان 3. وعارفين بلي 8 فوا 10 على بويسونس موان 3 سي 0.008. وباش نلقى بي يكفي نجيب هاد لو نومبر هذا للطرف الاخر باش نجبد شنو هي بي. 0.008 بلس 0.333 وندير لا سوم ما بين هاد لي دو نومبر. ناخد الكالكول ديالي وغندير لا سوم ونشوف شحال تعطينا، وتكون هاديك هي بي اللي نكتبها 0.008 بلس 0.333 اللي هي 0.334. وهذه هي بي. وغادي نكتب في الاخير بلي 1 sur 3 compris entre 0.333 et 0.34. دابا عارفين بلي لومبليتود هي بي موان 1 وغادي نلقاها هي 8 فوا 10 على بويسونس موان 3. ولكن انا باقي ما جاوبتش شنو هي لا فالور ابروشي باغ اكسي. باغ اكسي اللي كتكون على اليمين و باغ ديفو كتكون على اليسار. باغ اكسي 0.341 est une valeur approchée par excès de 1 sur 3. هادشي ضروري خصني نكتبو في الاخر. 0.341 est une valeur approchée par excès de 1 sur 3 à 8 fois 10 à la puissance moins 3 près. ونمروا لا كيسيون نيميرو 2. donner une approximation par défaut de 7 sur 6 à 5 fois 10 à la puissance moins 4 près. يعني قال لك خصنا نلقى واحد التقريب بتفريط للعدد 7 على 6 بدقة 5 مضروبة في 10 أس ناقص 4. قلنا بلي هاد الدقة هي داك لومبليتود سي بي موان 1. خصني نديرها في بالي ديما. يعني أول حاجة اللي قلنا خصنا نديرو يعني من خلال السؤال الأول، دابا يمكن نجاوب على السؤال الثاني بكل بساطة وندير 7 sur 6 نشوف بالكالكولاتور شحال كتساوي لي يعني بكل دقة. 7 sur 6 اللي هي 1.1666. إلا غير ذلك حنا ما غنطولش بزاف. علاش؟ لأن قال لك شحال خصني ناخد من الشيفر أبخي لا فيرغول
moins 4 يعني خصنا ناخد 4 chiffres après la virgule 1 2 3 4 يعني فين نحبسها وغادي نكتب 7 sur 6 قلنا هاد لو نومبر هذا هو اللي كنكتبو هنايا 1,1666 يعني شنو غادي يكون عندي في الطرف الاخر اللي كنت قلت لكم بلي القاعده ديال ا خصني نلقى شنو هي بي وباش نلقى انا شنو هي بي وعارف شنو هي لا ديفيرون شنو هو الفرق بيناتهم بجوج عارفين بلي بي موان ا شحال هي سي 5 فوا 10 على بويسونس موان 4 وعارفين بلي 5 فوا 10 على بويسونس موان 4 هي شحال هي 0,0005 1 2 3 4 يعني خصو يكون عندي 4 ديال الارقام بعد الفاصله و بي موان ا انا كنقلب على بي غادي نكتب بي هنايا والا هي 1,1666 واضح وباش نلقى شنو هي بي يكفي نحول هذا الطرف الاخر شنو غادي تصبح عندي سي 1,1666 ونجبد دابا الكالكول ديالي وغادي نحسب هاد لاصوم هادي ونشوف شحال غادي نلقاها اللي هي شحال 0,005 بلس 1,1666 لا تعطينا في الاخير كو بي ايغال سي 1,167 دابا لقينا شنو هي بي يمكن كان عندي ان انكادرومون دو 7 sur 6 غادي نكتب 1,666 هي 1,1666 هنا في هذا المكان 1,167 دابا طرحت عليكم سؤال فين كاين عندي اون ابروكسيماسيون باغ ديفو قلت لكم هي كتكون اغوش يعني هذه هي اون ابروكسيماسيون باغ ديفو de 7 sur 6 à 5 fois 10 à la puissance moins 4 près ولا بغيت اون ابروكسيماسيون باغ اكسي غادي يكون واحد على هذا يعني ملي ساليت غادي نكتب que 1,166 une approximation ou bien on va la rapprocher une approximation par défaut de 7 sur 6 à 5 fois 10 à la puissance moins 4 près. واش واضح ونمروا la question numéro 3 soit x compris entre a et b montrer que a plus b sur 2 une valeur approchée de x à b moins a sur 2 près يعني ملي نقول لك a b moins a sur 2 près راه هي avec la précision de b moins a sur 2 يعني كل استاذ شنو كيكتب يعني يمكن لكم تلقاو a b moins a sur 2 près ولكن اللي يكتب avec la précision de b moins a sur 2 واش واضح يعني بجوج بيهم راه نفس السؤال يعني قبل ما نبداو نجاوبوا على هذا السؤال هنا كنت في الكور يعني كنت ركزت لكم على هذا البارتي هذا قلت لكم لا فالور ابروشي كنا اول حاجه شفنا شنو هي لابروكسيماسيون باغ اكسل وشفنا باغ ديفو وقلت لكم في لا فالور ابروشي خصكم تعقلوا على هذه الكتاب هذه لان نحتاجوها بزاف في لوكور بالضروره خصك تشوف لوكور عاد نجي نقوم بالحل ديال التمارين حيت ما يمكنش انت تجاوب على التمرين وانت ما فاهمش لوكور لان العديد فيكم يعني كنلاحظ ما كيشوفش لوكور ولكن كيشوف التمارين وكيقول في الاخر راني ما فهمتش مزيان سير بعدا شوف لوكور وحاول تفهم الماكسيموم باش في التمارين ما يجيوكش هادشي صعب واش متفقين واي علاقه كتبتها راه كاينه في لوكور يعني ملي نقرا بحال هذا السؤال خصني نلقى كنتيجه في الاخير يعني هاد الكتابه هذه x moins a inférieur égal à r شنو هي هاد الار هذه هي لا بريسيزيون شنو هي لا بريسيزيون اللي في هاد الحاله هي b moins a sur 2 وشنو هي هاد ا هي لا فالور ابروشي وشنو هي اللي عندي في هاد الحاله لا فالور ابروشي هي a plus b sur 2 وبالنسبه لاكس راه ما تبدلش قلنا بلي هاد لو نومبر هذا سيت اون فالور ابروشي دو اكس يعني شنو خصها تلقى في الاخير كو اكس موان a plus b le 2 sur 2 inférieur ou égal شنو هي ار قلنا هي لا بريسيزيون اللي كنخدم بها دو b moins 1 sur 2 يعني باش نجاوب على هذا السؤال خصني في الاخير نلقى هذه النتيجه وباش نلقى هذه النتيجه هذه يعني لاحظ معايا كيفاش قلنا خصنا نلقاو هذه النتيجه دابا تبع معايا يعني اول حاجه شنو كنلاحظ بلي x كومبري اونتر a et b محصورا بين a و b شنو كنلاحظوا وقع درت x موان a plus b sur 2 يعني نقص a plus b sur 2 on a x compris entre a et b
يعني غادي نقص a plus b sur 2 هنا وهنا x moins a plus b le tout sur 2 مثلا كذلك a moins a plus b le tout sur 2 وهنا كذلك b moins a plus b le tout sur 2 يعني نقص هنا وهنا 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 a plus b sur 2 غادي نخلي هذه ما نبقاش فيها نقول لكم علاش في الاخير وغادي نحسب هذه شحال تعطينا هنا غادي نشوف شنو هو لو دينيميناتور كومان سي 2 تولي سي 2 بي 2 بي لان 2 وهنايا نقسم على 2 2 بي هاد الموان غادي تدخل عند الا وتدخل كذلك عند البي ملي كتكون سابقه القصه كتدخل عندهم جوج سي موان زا موان بي وهنا كذلك نكتب 2 زا موان ا موان بي بنفس الطريقه شنو تعطينا اكس موان 1 بلس بي لو تو سور 2 غادي نحسبوا هذه شحال تعطينا سي 2 بي موان بي سي بي بي موان زا سور 2 وهذه شحال هي 1 موان بي هذه هي 2 زا موان 1 سي 1 موان بي لو 2 سور 2 هاد 1 موان بي سور 2 بامكاني نفاكتوريزي بالموان بامكاني نعمل بالموان شنو تولي سي بي موان زا حيت لاحظ معايا موان فوا بي سي موان بي وموان فوا موان زا سي 1 يعني هاد الكتابه اللي فوق هي اللي هنا le tout sur 2 inférieur ou égal à x moins a plus b le tout sur 2 b moins a دابا ملي وصلت لهاد النتيجه راني ساليت هنا كنلقى هاد لو نومبر وهاد لو نومبر هنا كاين المو هنا كاين بلوس وهاد لو نومبر شنو هو لا بريسيزيون اللي عندي وانا قلت لكم من قبل ملي كتكون عندي x كومبري اونتر موان زا اي ا يعني x محصوره ما بين نفس العدد غير هنا كاين المو وهنا كاين البلوس يمكن نكتب لي لا فالور ابسولو دو x انفيريور او ايغال ا يعني باغ اكزومبل الا كانت عندي x كومبري اونتر موان 4 et 4 يمكن نكتب لا فالور ابسولو دو x انفيريور او ايغال ا 4 يمكن نحول من هذه ومن هذه انا كنشوف بلي عندي كذلك لو ميم نومبر هنا كاين المو هنا كاين البلوس يمكن نكتب كو لا فالور ابسولو دو x موان زا بلس b لو تو سور 2 انفيريور او ايغال ا b موان زا سور 2 وهاد النتيجه هي اللي كنت كنقلب عليها باش وصلت لهاد النتيجه فراني انتهيت وبامكاني نقول بلي a plus b sur 2 c'est une valeur rapprochée du x à b moins 1 sur 2 près متفقين فهكا نكونوا جاوبنا على ليكزيرسيس نيميرو 3 حتى نتلاقاو ان شاء الله الاكزيرسيس الاخير تهلاو في راسكم مع السلامه.